رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه إلى يوم الدين. إخوتي الكرام، أخواتي الكريمات، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأنا أعتقد أن هذه التحية تحمل في طياتها نفسها هذه التحية السلام، كلمة شاملة لتحقيق السلام لكل إنسان يعيش على هذه الأرض، وعلى الأمة الإسلامية، بل وعلى كل إنسان أن يسعى لتحقيق هذا الأمن والأمان للآخرين كما يحبه لنفسه، لأنه لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. وأنا أعتقد تكرار هذه الكلمة في تحياتنا وحتى في شعائرنا في الصلاة، ونختم بها الصلاة للتأكيد على هذا المعنى، بأن سلام الإنسانية سلام واحد، وأمن الإنسانية أمن واحد، وأن هذه الكرة الأرضية مملوكة لنا جميعا وليس لفئة دون فئة، وأن كما يقول رب العالمين في سورة الرحمن: والأرض وضعها للأنام. الله سبحانه وتعالى خلق هذه الأرض لجميع المخلوقات، لجميع البشر، وليس لفئة معينة، ولذلك لا يجوز لأجل الأرض أن يحارب أحدنا الآخر، أو أن يؤذي أحدنا الآخر، أو أن يظلم أحدنا الآخر. ومن هنا جاءت هذه الشريعة الربانية التي هي منبثقة من الفطرة لتعطي أكبر قيمة لقيمة العدل، وأشد قيمة على وجه الأرض لقيمة الظلم بكل معنى. بل إنه إنسان يستغرب أن الله سبحانه وتعالى جعل مرجعية الشرك، وهي أخطر شيء بالنسبة للإسلام وبقية الأديان، جعل المرجعية الظلم. إن الشرك لظلم عظيم، يعني معناه مرجعية الشرك، وهي أكبر خطر على الإنسان الظلم. لذلك رب العالمين أيضا لا يهلك الكافر لأنه كافر، أو ينزل المصائب والمشاكل، وإنما عندما يكون هناك ظلم حتى ولو كان مسلما. يعني دائما الآيات القرآنية ربطت بين الظلم وبين الهلاك، ولم تربط بين غيره عفوا. لذلك أعجبتني كلمة جميلة جدا لأحد علماء السلف الكرام، يقول، وهو من فقهاء المالكية العظام، يقول: حينما قمت بالاستقراء في القرآن والسنة، وجدت أن جميع المبادئ والقواعد لابد أن يكون فيها استثناء، وحاولت بكل جهدي أن أجد استثناء للعدل فلم أجد استثناء للعدل. العدل مطلق، بينما أي مبدأ مساواة قد لا تحقق المساواة العدل. أي مبدأ من المبادئ لابد أن يكون فيها استثناء، ولكن العدل أبدا ليس فيه استثناء، لأنه بالعدل تقوم الإنسانية وتنتشر الحضارة وكل شيء حقيقة الحق بذلك. موضوعنا حقيقة هذا منطلقه، ما يحدث في العالم الغربي والعالم الشرقي وفي عالمنا وفي خليجنا. لابد أن نعترف هي مشكلة الظلم، هي مشكلة الظلم، سواء كان ظلم الحكام على المحكومين، أو ظلم المحكومين على الحكام، أو ظلم الفئة على فئة، أو دولة على دولة. حقيقة مشكلة الظلم، حتى قضايا القوميات، حتى قضايا الأقليات، حتى المشاكل بين الدول كلها تعود إلى هذه المشكلة. فلذلك لابد أن نربي أنفسنا تماما على هذه المسألة. ونحن اليوم حقيقة موضوعنا الإصلاح الضروري لأوضاع العمالة المهاجرة والأخلاق الإسلامية وحقوق الإنسان واقتصاد السوق. هذه هي موضوعنا. ومن هنا
حقيقة نتحدث باختصار شديد عن هجرتين كل واحدة منهما لها مدلولات عظيمة جدا. الهجرة الأولى هي هجرة بعض صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الحبشة، إلى هذا الملك العادل الذي يشهد له الرسول صلى الله عليه وسلم وهو كافر لا يظلم عنده أحد. لما يكون شخص عنده لا يظلم، فأرسل إليه مجموعة وعلى رأسهم جعفر بن أبي طالب رضي الله تعالى عنهم جميعا. أنا في تصوري وفي تفسيري لهذه الهجرة، ليست هذه الهجرة في هذه المسألة بدون دلالة عظيمة جدا على إنسانية العدل، وعلى أن إنسانية العدل والاحتواء والقيم الإنسانية تجمع الإنسانية كلها، وتفضل هذا الإنسان العادل على عم الرسول صلى الله عليه وسلم وهو أبو لهب، وعلى قريش وهم قبيلته، وعلى العرب وهم قومه وقوميته. هنا ظلم فقدنا كل شيء، هناك عدل جمعتنا الإنسانية. هذه إشارة عظيمة جدا إلى هذا البعد الإنساني في هذا الدين، بأن هذه الإنسانية تجمع. وأنا رأيت حقيقة في بعض الكتب تصور قريش ما فعلوا بالرسول صلى الله عليه وسلم ما فعلوا وبصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. حينما جاءهم مجاعة كبيرة جدا في بعض الروايات أرسل الرسول صلى الله عليه وسلم إليهم ما يعادل 500 دينار في ذلك الوقت. وطبعا 500 دينار ذهبي، كل دينار 4 جرامات وربع، مبلغ مش بسيط، جمعه من حوله مهما كان. فلذلك إخوتي الكرام هذه الهجرة إنسانية، فلا بد أننا تبقى في هذه الأمة هذا الجانب الإنساني. الهجرة الثانية هي هجرة الرسول صلى الله عليه وسلم، وهي لها مدلول آخر أيضا معاني الإنسانية فيها. انظر إلى هؤلاء الأنصار، هم لم يعيشوا مع الإسلام كثيرا مثل ما نحن الآن، أبونا وأجدادنا كلهم مسلمين، هم عاشوا مع الإسلام سنة أو سنتين بالكثير، ولكنهم رب العالمين وصفهم والذين تبوأوا الدار والإيمان. قبل ما يصل المهاجرون هيئوا الدار، هيئوا مدينة كلها لاستقبال هؤلاء، وبعدين هيئوا أنفسهم وآثروا إخوانهم إيثار على أنفسهم. وإن كان في والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. لذلك هذه الهجرة حقيقة يعني نستفيد منها مجموعة من المعاني. إخوانك والآن مع الأسف الشديد العمال يشتغلون لنا ويعملون لنا، الخادمات يعملن لأخواتنا ربات البيت، ومع ذلك ما فيش تقدير، لا يوجد محبة. صحيح هذه هناك فرق بين هذا وذاك، لكن هذا الجانب الإنساني في هذا الموضوع. لذلك يعني هذه القضية بصراحة لابد أن تعالج في اعتقادنا من عدة جوانب. من جوانب أولا مبادئ عملية لابد أن نؤمن بها ونعيدها ونفعلها في نفوسنا. مشكلتنا نحن اليوم حقيقة أن أقول إنسانية، كنا سابقا نتهم الغرب بأنه هناك عندهم خواء روحي، ولكن أنا اليوم أقول حتى المسلمون أو معظم المسلمين أصبح عندهم فاصل بين الأخلاق والقيم العظيمة وبين كذلك تصرفاتهم وسلوكياتهم. والإسلام هو السلوك بصراحة. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، الزكاة خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. كل هذه الأشياء حقيقة هي للنتاج. فلذلك هذه المبادئ الأساسية لابد أننا نحييها. من أهم هذه المبادئ التي تعالج هذه القضية هي مبدأ الإحسان، مبدأ الأخوة الإنسانية، مبدأ الأخوة الإيمانية. كل إنسان في نظر الإسلام هو أخوك في الإنسانية، وهو يشترك معك في مجموعة من المشاركات، أنك من آدم وهو من آدم،
أنه من تراب، كل إنسان وكلنا في التراب، أننا نحن كلنا كما قلت أننا أرحام، كلنا أقارب، كما أكد ذلك القرآن الكريم في سورة النساء: واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. قال علماؤنا أي أرحام الإنسانية، فأرحام الإنسانية تجمعنا جميعا، كل من هو من أولاد آدم كلهم أقاربنا وأبناء عمنا ومن جنس واحد، لا فضل لأحدنا على الآخر إلا بالعمل الصالح والتقوى. لذلك هذا الجانب الإنساني يجعلك هذا الرجل المسيحي، هذا رجل حتى اليهودي ما دام لا يعتدي علينا، هذا رجل الوثني، هذا أي هو إنسان، بالإضافة إلى أنه فيه نفخة من روح الله، فإذا سويت ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين، إلى غير ذلك من هذه المبادئ. كذلك مبدأ التعاون والتكافل الذي أوجبه الله سبحانه وتعالى على الإنسان نحو الإنسان ونحو الحيوان أيضا. امرأة دخلت النار في هرة لأنها حبستها 3 أيام، هرة حبستها 3 أيام. وامرأة أخرى دخلت الجنة لأنها سقت كلبا، وهذا كلا الحديثين صحيح في البخاري. كذلك من الأمور الأساسية عدم التمايز بين هذا كذا. مع الأسف الشديد أنا أقول هذا عمل غير مقبول، حينما أنا أقلل من شأن هذا، أقول هذا مثلا من الجنسية الفلانية أو أبدا. أخي هو إنسان. اليوم الله سبحانه وتعالى أكرم دول الخليج، ولا أكرم بعض الدول، ولا أكرم بنوع من المال. كان وتلك الأيام نداولها بين الناس. كان هناك كما ذكر لي وذكر في الصحف أنه كان هناك شخص في الكويت كان يحترم ولدا صغيرا يعمل عنده خادم، حتى زوجته خافت من أن هذا الولد من أولاده أنه تزوج عليها هكذا. لكن بعد ذلك لما تبين قال والله أنا في قبل 50 سنة 60 سنة نحن في بلاد الخليج كنا فقراء، وذهبت إلى كيرلا وهناك والد هذا الرجل كنت أعمل عنده، ولأنني عربي كان يقول أنت مثل الصحابي ومثل كذا وكذا، فأكرمني إكراما جميلا. واليوم قدر الله أنه ابنه جاي، ولما سألت أنت منين؟ من الفلان، وطيب أبوك، وتبين أنني كنت أشتغل عنده. هكذا أيها الإنسان. إنسان لا يجوز له أن يتفاخر بالمال، يتفاخر بالقيم، يتفاخر بالإنسانية. قيمتك بها يعني بالتزامك بهذه الأخلاق. فلذلك حقيقة هذه الأمور يعني لا يجوز أن نأخذ منها أبدا. أيضا يا إخوة الكرام، الإسلام حقيقة بالإضافة إلى مقاصد الشريعة اللي تحدثت عنها أختنا الفاضلة وكذلك الأخ الكريم راي، أيضا عندنا حقيقة عقود، والدولة شرعا يجب على الدولة أن تنظم. لا يجوز للدولة، صحيح الآن نحن في دول الخليج معظم العقود تعود إلى قطاع الخاص، ومعظم المشاكل مع الأسف الشديد هي ربما تحدث في قطاع الخاص، ومعظم المشاكل بالمناسبة أقول في داخل البيوت بالنسبة للخادمات، وهي تخص مع الأسف الشديد أخواتنا اللائي هن ربات البيوت. 90% من هذه المشاكل تحدث معهن، أي المرأة مع المرأة، وليس الرجل مع المرأة إلا في بعض الأمور الأخرى، وهي 10% كما يقولون. فلذلك هذه الأمور من الناحية الشرعية الدولة تنظم. وهنا بالنسبة لدولة قطر حقيقة نظمت هذه الأمور إلى حد كبير، ونحن نريد من الدولة أن تسير وفق هذه المسيرات الإصلاحية نحو المزيد ونحو المزيد، إلى أن تحقق القيم والأخلاق والمبادئ الإسلامية. هذا طلبنا الشرعي. ولكن الحمد لله صدر قانون سابقا، ثم صدر قانون خلال عام 2014، وهذا القانون تعتبر خطوة متقدمة، ولكننا لا زلنا إن شاء الله نحتاج إلى المزيد. وأنا أعتقد أن القيادة القطرية حريصة جدا على المضي في هذا الطريق. لذلك سيدنا عمر رضي الله عنه كان يحدد، يقول بالنسبة للعطاء حينما يوزع على الناس أو الرواتب، كان ينظر إلى يقول الرجل وجهده وعمله، كم يعمل، كم ساعة، الرجل وحاجته. قد يكون الرجل يعمل ولكنه عمله يساوي 1000 ريال، و1000 ريال هنا لا يستطيع الإنسان أن يعيش به، فيجب أن توفر له الحاجيات.
وتوفر له ضروريات الأساسية. الرجل وسبقه طبعا ويقصد بك، لكن أننا استفدنا منه أي الخبرة. الرجل كذلك وعلمه وفضله وغير ذلك، كل ذلك معتبر عند العمل. والدولة حقيقة تنظم هذه الأمور وفقا للقوانين، ولا يجوز للدولة وأيضا الدولة في بعض الأحيان أن تتدخل من خلال أموالها الخاصة، من خلال أموال بيت المال، كما فعل سيدنا عمر رضي الله عنه حينما وجد بعض الناس يعملون غير المسلمين، وجد يهوديا يتسول، قال: ما الذي دفعك إلى التسول؟ قال: والله كبرت سندي وكنت أعمل. فقال عمر تألم كثيرا، قال: والله ما أنصفنا. أنت عملت كم سنة؟ عمره 60 سنة أكثر. قال: تقريبا حوالي 50 سنة. 50 سنة تعمل لنا ونحن والله ما أنصفنا. فقرر قرارا ما يسمى بالتقاعد. أنا أقول يا ريت يعني الدول الخليجية والدول العربية والدول الإسلامية أن تنظر إلى هذا الجانب، هؤلاء الذين خدموا سنوات طوال في هذه البلاد وبنوا هذه البلاد وساهموا في بناء هذه البلاد، فعلينا الوفاء. من لا وفاء له لا إيمان له. فلذلك هذا مهم جدا أن هذه القيم عندنا يجب أن لا ننسى. كذلك أيضا بالمناسبة من القضايا الأساسية في الإسلام العقود لابد أن تكون قائمة على الميزان. أنا عندي بحث في هذا المجال، وجدت أن العقود في الإسلام تصل حوالي 50 عقد. كل هذه العقود سبحان الله قائمة على له ميزان، كل عقد له ميزان. وكل رب العالمين يقول: وأنزلنا معهم الكتاب والميزان، وكل ميزان له كفتان، وكل كفة فيها حقوق وواجبات هنا وهنا. سبحان الله. فإذا اختلت هذه الحقوق أو الواجبات هنا أو هناك أصبح هذا العقد محرم. يعني مثلا الربا لماذا محرم؟ قد يكون الشخص راضيا والمرابي راض والآكل الربا راضي، ولكنه مع ذلك ملعون، كلاهما ملعون. ليه؟ لأنهم ظلموا الميزان، لأن مقتضى القرض هنا كل الإيجابيات اجتمعت في كفة صاحب المال، وكل السلبيات اجتمعت في كفة المقترض، وهنا أصبح ظلما وأصبح حراما. وهكذا أي قانون، أي عقد إذا وجد فيه الظلم في في هاتين الكفتين فهذا العقد باطل في نظر الشريعة، لأن الظلم هو الأساس. يعني حتى القرآن الكريم استعمل كلمة جميلة جدا ورائعة ورائدة في قضايا المعاملات، استعمل كلمة التراضي، إلا أن تكون تجارة عن تراضي. يقول الإمام البيضاوي يقول: تراضي يدل على مساواة حقوق العاقدين، لأن التراضي من باب المشاركة، من باب التفاعل، أن يكون الشريك المتشارك بنفس المستوى، على عكس باب المفاعلة. فمن هنا نعم إن شاء الله. وبالتالي بينما بالمناسبة حينما يتحدث عن تعامل الدولة مع الشعب يستعمل كلمة إيش؟ صيغة المفاعلة، لأن إرادة الشعب لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك يعني إرادته أقوى من إرادة حتى من إرادة الشخص الذي يبايع، لأنه هم دولة أيدك بنصره وبالمؤمنين. فمن هنا أيها الإخوة الكرام هذه المبادئ مهمة جدا. أيضا بالنسبة لحقوق الإنسان، وطبعا يعني الآن أخبرت بأن الوقت كاد أن ينتهي. بالنسبة لحقوق الإنسان هي قضية مهمة جدا، والآن كل علمائنا المعاصرين حينما درسوا حقوق الإنسان التي اعتمدتها حقيقة الدول الغربية والدول الإسلامية، وجدنا أنها موجودة في الإسلام قبل 1400 سنة. بل مثل ما يقول فضيلة أخي الحبيب دكتور محمد الزحيلي، يقول: هذه عقيدتنا نحن، قضايا الأخلاق هي عقيدتنا، وليست حقيقة قضية يعني بسيطة. لذلك هذه المسائل كلها في حقوق الإنسان، كل ما يتعلق بحق الإنسان في الحياة، حقه في الخصوصية، حقه حرية التنقل، حرية الفكرية، حرية الدينية، حرية السياسية، حق العمل، حق التعليم،
هذه الأشياء كلها من صميم ديننا، من عقيدتنا. كذلك مقاصد الشريعة حقيقة نظمت هذه الأمور بشكل كبير جدا في هذا المجال. ومقاصد الشريعة هي حماية نفس دين الإنسان ونفس الإنسان وعقل الإنسان ومال الإنسان وإرض الإنسان ونسل الإنسان وأمن الإنسان ودرء الفساد عن الإنسان. هذه هي أهم الأسس الأساسية في مقاصد الدين. تكلمت هنا حقيقة وكنت أريد أن أتكلم عن هذه المسألة، ولكن أود أن أقول أن الإسلام يحمي حقوق العمال من خلال القيم، أهم شيء، لأن الدولة لن تستطيع أن تتدخل في كل شيء. حينما تكون الخادمة في البيت وحينما يكون العامل في المتجر ولا في المصنع لا تستطيع الدولة أن تراقب، إنما المراقبة هو لله سبحانه وتعالى. أن تعبد الله كأنك ترى. كل القرآن الكريم يركز على مسألة التقوى وعلى مسألة الإحسان. ومسألة الإحسان الرسول صلى الله عليه وسلم قال أن تعبد الله، وكلمة حتى في رواية أخرى صحيحة يقول أن تعمل لله، وفي رواية ثالثة أن تخشى لله. أن تعمل لله كأنك تراه. حينما أنت تعمل وحينما أنت تعذب وحينما أنت تعمل أي شيء أو أن تعذبي أيتها الأخت الفاضلة أو أي كذب، فأنت كأنك ترين الله سبحانه وتعالى. وإذا لم تكوني ترين أو لم تكن تراه فإن الله يراه. إذا هذه العقيدة كيف يستطيع؟ مثل هذه البنت الصغيرة التي أمها كانت تطلب منها أن تغش، فقالت الأم والبنت الصغيرة ترفض: يا جماعة اتق الله يا والدتي، ما يصير، هذا حرام، من غشنا فليس منا. فهي ماذا تقول؟ يقول يبدو أنك تخافين من عمر، وطبعا عمر سلطة. قال لا والله إذا كان عمر لا يدري فرب عمر يدري. هذا هي الأساس. إحنا نريد أن نحيي هذه القيم، وبهذه القيم أجمل دعوة. والله يا إخوتي وأخواتي هذه الأمور أنا عندنا خبرة في هذا المجال. الذين أسلموا خاصة من العلماء والمفكرين والله أسلموا حينما وجدوا أخلاقيات الإسلام، ولا يمكن أن يسلموا بالعنف ولا يمكن أن يسلموا بالقوة. أنا أستاذ الجارودي حكى لنا قصته في جامعة قطر وأنا كنت أقدمه. قال والله أنا أسلمت من خلال أخلاقيات جندي فرنسي، ولا يسع المجال ربما أسأل عن هذا. والله إحدى الأخوات الكريمات كانت جارة لي وتريد أن تؤثر فيه لأنها كانت قسيسة قدرا، وهي تريد أن تؤثر فيه والله شاء أن تتأثر، فأسلمت المرأة. بعد ذلك قلت كيف أسلمت؟ هل بالمناقشة؟ قال لا والله أسلمت عن طريق أهلك، يعني أهلك وأهلك عفوا وغير ذلك. هكذا فالأخلاقيات الجميلة هي من سماتنا. كذلك حقيقة يعني حقوق العمال، وهناك إسلام نظم هذه الحقوق. إحنا عندنا في الفقه الإسلامي شيء اسمه مقتضيات العقد. قدرا مقتضيات العقد في القانون الفرنسي والقوانين الوضعية هي من صناعة الإنسان، يعني يستطيع الإنسان كما يقال العقد شريعة المتعاقدين. إحنا في الإسلام ما يتعلق بحقوق العاقدين هذا ليست جعلية، حتى خاصة الأمور الأساسية. ليه؟ حتى ما يتدخل الإنسان القوي فيفرض إرادته على الإنسان الضعيف كما حدث في أوروبا. ونحن نتكلم عن اقتصاديات السوق. اقتصاديات السوق كانت تتعامل بفكرة حرية السوق وبقانون الأرض والطلب، ولكن قانون الأرض والطلب لا يستطيع أن يحمي العمال المستضعفين المساكين، هو ضعيف. كيف يستطيع أن يقف أمام يعني مهما كان له حرية أمام رأسمالية؟ فلذلك صارت مشاكل إلى أن ثارت أوروبا وثار العمال، وتغيرت الرأسمالية ما يسمى بالرأسمالية الحرة إلى الرأسمالية المقيدة بسبب ثورة العمال ونقابات العمال. وإحنا في الإسلام قبل ذلك هذه الأمور نظمت تنظيم غريب جدا. والله أنا شخصيا حينما يعني كان رسالتي في العقود ما كنت أفهم إلا بعدما خضت غمار هذا، حتى حماية للطرف الضعيف حتى لا يظلم. هناك حقيقة أيضا مجموعة من الحقوق الأساسية في هذا المجال. يعني إحنا موقف الإسلامي الحالي باختصار شديد عن الإجابة عن هذه الأسئلة المثارة، موقفنا نحن نرفض أي ظلم يقع على أي إنسان. الإسلام يرفض، ونحن نطالب بإزاحة الظلم
ولا يمكن أن يبارك الله سبحانه وتعالى في أعمال يكون فيها الظلم أبدا. ولذلك حقيقة أنا فصلت في هذه المسألة أيضا الممارسات المعاصرة، ولكن أنا أود أن أقول لحضراتكم إذا كان هناك بعض الأمور في دولنا الخليجية حقيقة هذه لا تمثل القضية العامة، هناك يعني حالات فردية. معظم الخليجيين ومعظم المسلمين ومعظم العرب بل معظم الإنسان المحترم دائما لا يمكن أن يؤذي الآخر ولا يمكن أن يظلم. فلذلك بعض الحالات لا يجوز. أنا أعجبتني إحدى الأخوات دكتورة في بحثها، قال لما إحنا عملوا ضجة كبيرة على قطر بأنه مات عدد كبير جدا من العمال الهنود، لما عملنا مقارنة بين العدد الموجود وعدد القتل وجدنا أن الذين يموتون في الهند 10 أضعاف ما يموتون في قطر من باب الحق والعدل. فلذلك نحن أيضا لا نريد أن يسيس، أن يجعلوا هذه الأشياء مسيسة، أنه والله الدولة الفلانية لها مواقف مشرفة نحن نحاول، أو عندها شيء نحن نضربها، هذا لا نقبل بها أيضا. نحن نطالب بالإصلاح، نطالب بالقيم الإسلامية، ولكنه في نفس الوقت نرفض أيضا التدخل المسيس الذي ليس لا لله ولا للعمال وإنما لأجل قضايا خاصة. والأمر الآخر بصراحة أيضا نحن صحيح نشكر بصراحة، ونحن حتى باسم الاتحاد العالمي شكرنا ألمانيا وشكرنا النمسا وشكرنا كل الدول، لكنه حقيقة الآن الغرب يتجه بصراحة إلى نظام أقرب ما يكون إلى ربما إلى نظام الانتقاء ونظام الكفالة، ولكن لا يعني أننا نحن نقبل بالكفالة المقيدة. نريد أن تكون هناك ضوابط محترمة تحمي حقوق العمال وحقوق الموظفين حسب ما يريده شريعة الله سبحانه وتعالى. لا يجوز لنا أن نكون رد فعل لا لهذا ولا لذاك. عندنا شريعتنا وعندنا مبادئنا، ونستفيد كذلك من تجارب الآخرين. وكما قال يعني في الحديث موقوفا ويعني ومرفوعا: الحكمة ضالة المؤمن فهو أحق بها أن وجدها. هناك أشياء كثيرة كنت أريد أن أقولها حتى لا أطيل على حضراتكم، أكتفي بهذا القدر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.